عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديدة من فيديوهات ديال القناة طبخ سهل ولذيذ. نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا مجموعين عجين بيتزا اللي كل شيء كيسول عليه كيفاش كيكون هشيش، كيفاش يجينا مزيان، كيفاش هذا. انا مجموعه ديال الصديقات كنعرفهم كيجيهم شويه العجين ديال البيتزا قاصح. لهذا ان شاء الله اليوم غادي ندير لكم واحد العجين اللي كيجي رطب زوين هشيش ديال البيتزا، وغادي ان شاء الله بحول الله الا جربتوه غادي ينال اعجابكم. غادي نحتاجوا العجين البيتزا ان شاء الله اليوم. انايا كنعبر بالزلافه، هذه هي الزلافه اللي كنعبر بها، يعني زلافه كبيره شويه. المهم هي هكا، انا العبارات غنعطيهم لكم بالزلايف. درت مقدار ديال 2 زلايف كبار عامرين مزيان ديال الطحين الفورس الدقيق الابيض، ودرت زلافه عامره كبيره ديال الفينو، ديال دقيق الفينو. غادي نحتاجو معاهم واحد 2 معالق حتى 3 كبار ديال زيت بلديه، واحد البيضه، واللي ما بغاش يدير البيض ممكن يدير معلقه كبيره حتى معلقه ونص ديال الزبده، لان البيض ولا الزبده كيهشوا لينا من العجين تيخليوه يجرب. غنحتاجو ايضا باش تجينا باش ندعموا هاد العجينه ديال الطبق واحد الفرماجه، وممكن تستعملوا معلقه كبيره حتى معلقه ونص كبيره ديال النيدو او اي نوع ديال مشتقات الحليب، حتى هما ايضا كيساعدونا باش اننا العجين ديالنا يجي هشيش. غنحتاجوا واحد شويه ديال الزعتر، واحد شويه ديال الملحه، واحد شويه ديال الزيت والماء دافي باش نخلطوا هذا العجين ان شاء الله. كانت هذه هي المقادير اللي غادي نحتاجو ولي زانغريديون اللي غادي نحتاجو باش نعجنوا عجين ديال البيتزا. دابا ان شاء الله غادي ندوزو باش نعجنوها. دابا ان شاء الله غادي نبداو نخلطوا المكونات. انا خديت العجانه هي اللي غادي نعجن فيها عجين البيتزا. بالنسبه للناس اللي ما بغاوش يعجنوا في العجانه او ما كيتوفروش عليها، ممكن انهم يعجنوا بيديهم، غير يعجنوها مزيان مزيان، يعطيوها شويه ديال الخطر. انا غادي نعجنها ان شاء الله اليوم في العجانه باش تعجنها مزيان. غادي ندير اول حاجه واحد 3 ديال المعالق ديال زيت البلديه كبار كما كتشوفوا معايا. غادي نزيد بيضه كامله هكا. غادي نزيد ديك الفرماجه ولا نيدو ولا اي مشتقات ديال الحليب، قلنا هي والبيض كيهشوا لينا من العجين ديالنا ديال البيتزا. غادي ندير واحد المعلقه ونص كبيره ديال الخميره كما كتشوفوا معايا. بالنسبه للابزار واحد شويه صافي معلقه كبيره. بالنسبه للملح راه تيبقى على حساب الذوق، كاين اللي كيملح كثير كاين اللي كيملحش كثير. انا الا بغيتي تقول واحد معلقه صغيره راه هي نص معلقه كبيره ديال الملح. هنايا الزعتر غادي ناخذ واحد 2 معلقات كبارين ما عامرينش مزيان ديال الزعتر بهذا الكميه. صافي نحكو هكا. صافي دابا نهبط العجانه ديالي، غنخليها تبدا تعجن. اولا تخلط ليا هاد لي زانغريديون اللي درت مع الطحين، ونبدا نزيد الماء تدريجيا. صافي كما شفتوا معايا كنبقاو نزيدوا الماء تدريجيا شويه بشويه حتى كيتجمع لينا العجين كيولي بحال هكا. هي العجين ديال البيتزا كتكون خفيفه، يعني نعجنوها مزيان ندلكوها بيدينا ولا راجلناها في العجانه. المهم حتى كتبان لينا انها خفيفه، هي
في نفس الوقت خفيفه. هانتوما تشوفوا معايا هي خفيفه، كتبان لينا بحال اللي لاصقه لتحت، ولكن راه في نفس الوقت ما كتلصقش لينا في اليدين. يعني عجينه البيتزا خصو يكون خفيف شويه. دابا غادي نغطيها بشي منديل ونخليها حتى تخمر ان شاء الله ويضاعف الحجم ديالها تقريبا، ونرجعو نكمل. دابا من بعد ما دازت ثلث ساعه، ها هي كما كتشوفوا العجينه خمرات، ها ضاعف الحجم ديالها، طلعت مزيان. دابا راه مزيان. غادي ناخذ الفينو، غادي نحتاجوه باش البلاصه اللي غنخدموا فيها تكون نقيه. ناخذ واحد الكميه ديال الفينو هكا. هاد الكميه ديال العجينه، هاد الكميه اللي عندي ديال العجينه غادي نقسمها على جوج. انا قسمتها على جوج. هاد الجزء الثاني غنحطو على جنب، وغنخدم دابا هاد الجزء الاول دير على شكل كره كبيره بحال اللي كنديرو الخبز ديال الدار. نجمعها هكا ديما سطح العمل نديرو بالفينو. صافي. دابا غادي ناخذ واحد المدلك، ناخذوا العجينه ديالنا، غادي نطلقوها شويه بالمدلك بحال هكا. ديما الفينو كويسنا. صافي نبداو نسرحوا مزيان في هاد العجينه ديالنا. غتشوفوا معايا ها الرق ديالها، كنتمنى يكون كيبان لكم رقيقه ماشي غليظه، ولكن ما رقيقاش بزاف ثاني، شويه يعني الحجم اللي غنبغي. دابا غناخذ واحد الفرشيطه غنسقدها مزيان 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 كامله. كاين اللي تيكون عنده داك واحد الجراره هذيك زوينه كتسهل علينا الخدمه. غنستمر هكا نكملها كاع. صافي انا كملتها دابا بالتقييد كامله بالفرشاه. دابا غادي نبدا نقطع. انا هو اللي بغى يقطع بهاد البلاصه اللي مقاده يقطع، واللي بغى يقطع بهادي مزيوقه هكا من هنا. انا دابا هاد الصغيره حيت الاخرين غادي يكونوا سامبل هكا. انا ناخذ هذه اللي مزوقه يعني تفرقت على الجهه الاخرى بحال هكا. دابا غناخذ هاد الشكل ديال القليب اللي قلت لكم، ها هو غادي نطبع به حتى هو شي حبات. دابا غادي ندير واحد الكميه بزلافه. شوفوا معايا قلت لكم انا الطاوه اللي غندخلها للفران درت ليها هذا ورق الزبده. كما كتشوفوا خديت الطاوه ديالي درت ليها ورق الزبده. شفت هاد البيتزا الصغيورين ديالي هنايا. العجين ها هو غادي نجمعو نخليه يرتاح ونعاود نخدموه ان شاء الله. دابا انا راه شعلت الفران من التحت راه سخون. صافي دابا غندخل الطاوه ديالي النار تكون مشعوله من التحت صافي، وتخليهم غير يشدوا راسهم وتعاودوا تخرجوهم من الفران. غادي ناخذ داك الخبيزه اللي بقات ليا من قبيله. راه حنايا كما شفتوا قسمنا العجين اللي عجننا اليوم على جوج. صافي غادي نسرحها كما سرحت قبيله داك العجينه الاولى. صافي دابا انا سرحت العجينه ديالي بحال اللي وريتكم في العجينه الاولى والعجين الاول. صافي رقيقه. نفس العمليه غنعاودها. غنفقد مزيان هاد العجينه كامله بالفرشيطه. دابا من بعد ما تقدت العجين ديالي كامل مزيان مزيان بالفرشيطه، غادي ناخذ هاد القطاع هذا
دونك هاد البيتزات ما غنطيبهمش في الفران، غنطيبهم على المقله الثقيله ديال المسمن. انا غنوريكم الطريقه كيفاش. دابا كناخذوا مقله كما قلت لكم غليظه، تكون غليظه ديال المسمن، خليوها تسخن واحد شويه. دابا راه سخنات واحد شويه. غادي ناخذ هاد البيتزا ديالي غنديرها هكا في المقله وغنخليها. غير النار خصها تكون يعني مجهده شويه عليها، ماشي مهيله. الا كانت مهيله غتقصح لينا العجينه، دونك نطلقوا عليها النار ونخليوها تجمع العجينه راسها ونحيدوها. ما نخليوهاش طيب بزاف لان حنا عارفين من بعد راه باقي ملي غنديروا الحشوه ديال البيتزا ونعمروها راه تتعاود العجينه تاخذ العافيه، يعني تاخذ الطياب. صافي غير تتبان لينا العجينه شدات راسها بحال هكا صافي نحيدوها. هنايا ما تنقلبوش ملي تنطيبوا البيتزا على البوطه، ما نقلبوهاش على وجهها، صافي تطيب غير من التحت، غير من ظهرها الوجه، لا ما نقلبوهاش بحال السمن. صافي نحيدو هذه ونردو وحده اخرى بلاصتها. هذه هي الكميه اللي خرجت لنا العجينه اللي عطيتكم اليوم، 4 ديال البيتزات قد هكا من هذا الحجم هذا، متوسطين في الحجم، كيطيبوا بحال هكا. وراه شفتوا العجينه تبارك الله كتبان خفيفه ماشي قاصحه. ها كما قلت لكم ما كنطيبوهاش مزيان باش منين نديروا الحشوه وتعاود طيب يلا تاخذ اللون ديالها، يعني ما تجيش محروقه ثاني. صايبت 4 منهم. اللي بغيت نقول لكم انهم ملي كطيبوهم فوق المقله الثقيله ديال المسمن، الا بانوا لكم داروا فقاعات عاودوا ديروا يعني شدوا الفرشيطه وعاودوا تقبوها. انا يعني من ما عطاتنيش شويه الفقاعات وبدات تنضف، بديت دوك البلايص اللي كانوا ليا منفوخين وفيهم فقاعات بديت نسكهم عاوتاني بالفرشيطه. ويستحسن ما يكونش عندكم غير مقله واحده، يستحسن يكون عندكم بزاف ديال المقالي في نفس الوقت، يعني واحد 2 ولا 3 كاع، باش الا كنتو غطيبوا مثلا 3 4 ولا 5 دغيا كيطيبوا في نفس الوقت، و ميم طون ما كتخمرش العجينه ديال البيتزا. لان كما قلت لكم اون فوا كنسرحوها كنفقدوها كيخصنا ندخلوها للفران ولا نطيبوها فوق المقله مباشره بلا ما تحتاج للخميره. دونك يستحسن يكون عندنا اكثر من مقله واحده. هنا كما قلت لكم عطاتني 4 ديال البيتزات كبار. هنا من هذا الحجم هذا اللي قطعتهم انا وياكم بزلافه عطاتني 11 وحده قد هكا، يعني البيتزات شويه صغير. بالنسبه للبيتزا كاع الصغيورين الميني بيتزا هادو اللي مدورين هكا، صايبت بهم 23 وحده، خرجت لي ديك العجينه 23 وحده. وهاد الشكل ديال القطعه ديال القط صايبت بها 10. دونك هنا صغار 23 وهنايا مدورين يعني 23 وهنا القلب 10. قبل ما نسالي الفيديو ديالي بغيت نقول لكم انه هاد العجين البيتزا اللي طيبناها بحال هكا غادي نخليوها او كنخليوها حتى كتبرد مزيان، يعني ما تبقى كاع سخونه. وناخذوا بلاستيكات ولا علب البلاستيك كيما مولفين كنخزنوا المسنان ولا البريوات ولا اي حاجه، غادي نحطوهم يعني في بلاستيكات ونسدوا عليهم مزيان باش ما يدخلهمش الريح اللي تيكون عندنا في الثلاجه ولا في الفريغو. ونخليوهم الوقيته اللي نبغيو نستعملوا هاد البيتزا ديالنا تنجبدوهم من الفريغو ونعمروها باللاصوص وبديك العماره اللي بغينا ونعاودو ندخلوها للفران ولا فوق المقله اللي بغيتو وصافي. وكيطيبوا كتولي العجينه بحال اللي جديده بحال يلاه عجنتيها. وبهذه الطريقه هذه راه كتوفر علينا بزاف ديال الوقت، لان العجينه كتاخذ شويه ديال الوقت. دونك الا كانت عندنا واجده راه ما نعجزوش على البيتزا ودغيا غادي نوجدوها في وقت سريع ان شاء الله. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم. الى عجبكم ما تنساوش ديروا جيم للفيديو، تبارطاجيوه مع اصدقاء ديالكم في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنساوش تابوناو معايا في لاشين. تهلاو في راسكم حتى الفيديو مقبل ان شاء الله. السلام عليكم.